اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا منجا منك إلا إليك. سبحان الله والحمد لله والله أكبر ولا إله إلا الله. سبحان الله عدد ما خلق في السماء، سبحان الله عدد ما خلق في الأرض، سبحان الله عدد ما بين ذلك، سبحان الله عدد ما هو خالق. الحمد لله عدد ما خلق في السماء، الحمد لله عدد ما خلق في الأرض، الحمد لله عدد ما بين ذلك، الحمد لله عدد ما هو خالق. الله أكبر عدد ما خلق في السماء، الله أكبر عدد ما خلق في الأرض، الله أكبر عدد ما بين ذلك، الله أكبر عدد ما هو خالق. سبحان بارئ الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان من يقول للشيء كن فيكون، سبحان من خلق الخلق وأحصاهم عددا، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. سبحان من قسم الأرزاق ولم ينس أحدا، سبحان من أرسى الجبال العوالي، سبحانه من إله عظيم يغفر الذنوب ولا يبالي. سبحان الله والحمد لله والله أكبر ولا إله إلا الله. يا من تسبح له السماوات